السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ تحياتي لكم. اخبارات هذه الاخوان، شحال ديما ما حطيت شي فيديو في يوتيوب، يعني فلوغات وداكشي اللي كنت كندير، غبرت بزاف على اليوتيوب. تحياتي لكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ رمضان مبارك كريم، وانتم كنتمناو بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله، وتصوموا وتعاودوا ان شاء الله. وهذه بداية ان شاء الله ديال رمضان ان شاء الله. الانسان يجتهد في الصيام وفي الصلاة وفي قراءة القران، وان شاء الله الانسان مني انا وجبت، يعني الانسان يتخشى في هذا رمضان هذا. ايوا الاخوان، تحياتي لكم وتحياتي للجميع. ايوا هادشي اللي كاين، بغينا نعشر عليكم ونباركوا لكم رمضان، رمضان مبارك كريم. نتوما كتمنوا بالصحة والسلامة إن شاء الله بحول الله. تحياتي لكم، رمضان كريم. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد.